Just to begin, throughout my life, I barely had any neighbors. I was born and raised in Egypt. I lived here for around 12 years. I was probably friends with one or two neighbors. I then moved to Italy and lived there for about a year. Language barrier was a huge issue. I barely spoke any English and no Italian whatsoever. And that was a problem because Italians do not speak English. I then moved to Dubai. I lived there for 7 years in a hotel. Obviously having neighbors was not an option. So I was always interested in knowing the relationship between neighbors in Egypt. I wanted to compare the relationship in the past versus now. That's why I conducted interviews of different age groups, elders, middle-aged, and teenagers. I tried my best to have different social classes as well, but I only got like one person from the lower class, but you'll see why later in the video. أنا عشت في العابدين، كنا في عابدين. أنا اتولدت في المعادي وقعدت فيها فترة كبيرة، وبعدين قعدت شوية في المهندسين، وبعدين جيت هنا على مصر الجديدة. 41. أنا مواليد 6/4/55. زمن جميل والعلاقة كانت حلوة، بنحب بعضينا، وأي حد يعمل حاجة يدي للتاني، يعني كنا بنحب بعضينا فعلا. بالتأكيد اختلفت لأن كل حاجة اختلفت. إن دلوقتي عندك الإنترنت وعندك الحاجات دي ما كانتش موجودة. فالعلاقة بيننا كانت يعني بنتفاهم مع بعض. دلوقتي ما أقدر، يعني انتوا كل واحد واخد الموبايل وقاعد لوحده. أحسن لأن ما كانش فيه الحاجات اللي موجودة دلوقتي. كنا بنحب نقعد مع بعضينا ونتكلم، وكل واحدة تطلع اللي عندها يعني مش زي دلوقتي. لو انت بتطلع اللي عندك في حاجة تانية، حاجة مختلفة يعني. انا كمان سمعت ان زمان كان في اللي هو الطبق اللي هو طالع نازل ده، واللي هو عمره ما بيكون فاضي. لو مثلا واحدة عايزة تأكل جيرانها بتبعت لها طبق. بالظبط، في المواسم خصوصا. اما في موسم مثلا العيد، شم النسيم ده، كل واحد تبعت. وكمان الاكل كان بيرجع والطبق ما بيكونش فاضي، كان بيكون مليان برضو. مليان فعلا. كانت تحب تحط فيه حاجة دايما. يعني على ايامنا ما كانش فيه غير الراديو. التلفزيون لسه ما كانش طلع. كل حد كان بيتفرج عليه مع بعض كمان. كنت انزل عند جيران اسمع الراديو. والراديو كان فيه تعليقات بقى مسرحية، مثلا في تعليقات على المسرحية دي. يمكن هتلاقي مثلا الجيران مش بيسعوا انهم يعرفوا بعض. يعني بالصدفة كده لو حصل حدث عند جار، فالتاني حتى بيجي يقدم له نفسه، يقول له انا جارك اللي قصادك او الدور اللي تحتك او اللي فوقيك او كده. ودي حصلت لي وانا في المهندسين لما جوزي توفى الله يرحمه. فاتفاجئت بجيران انا ما اعرفهمش ولا هم يعرفوني، بس البواب مثلا او كده، وكانوا بيقدموا لي بينما انا كنت قاعده هناك مثلا 15 سنه قبل كده زي ما قلت لك يعني. وبرده قليلين قوي. وارجع اقول لك برده لو في مثلا اطفال هتلاقيهم اختلفوا مع اطفال جيران تانية، ده يمكن يكون مصدر من مصادر التعارف. ابنك مش عارفه ايه، بنتك ايه كده، طب اتفضلي، طب مش عارف، بقوا جيران يعني، بقوا اصحاب او معايا او يعني بيودوا بعض. فالديبنس على الظروف، على الملابسات، على اللي بيخلي حد يعرف لكن زي زمان مثلا ما كنت عايشه في بيت ماما وبابا مثلا وكنت بشوف الجيران بيعملوا ايه او كده، لا ما شفتش، ولا مع اخواتي ولا مع اصحابي ولا كده للاسف يعني. لأن اختلف الزمن، اختلف وظهر حاجات جديدة. يعني الواحد ما زي النت. كانوا فاضيين لأن نقعد مع بعضينا ونتكلم. دلوقتي ما فيش الوقت ده، لا ما فيش. فكون إن العلاقة تبقى قوية أو ضعيفة، أعتقد ده في اعتقادي يعني إن أصبح الناس ما عندهاش وقت. الستات معظمهم دلوقتي بيشتغلوا، عكس زمان كان الرجالة بيروحوا الشغل، فالستات بيبقوا لوحدهم فاضيين، فممكن دي تساعد دي، ممكن دي تسأل على دي، ممكن بيبقوا براحتهم. انما دلوقتي السيدة مثلا بتشتغل وعندها اولاد
وعلى بال ما تروح شغلها وبعدين تودي الولاد المدرسة أو أو تستناهم أو تعمل حاجة البيت بتاعتها، مسؤوليات كبرت. أو أيوة، أو توديهم التمرين. على أيامنا احنا ما كانش فيه تمرين، كان أي نشاط رياضي كان بيبقى في المدرسة أو بعد كده في النادي لما كبرنا شوية، لكن مش زي دلوقتي. فما خلاش الستات عندهم وقت، وبتبقى فعلا بتبقى مطحونة يعني. زائد بقى طبعا نواديز حكاية السوشيال ميديا والفيسبوك وكده، حتى لو عندها شوية وقت أعتقد إنها بتقضيه بالشكل ده، فبالتالي اليوم خلاص هو فيه إيه؟ لا طبعا مش على اتصال بيهم، يعني في اللي توفوا وفي اللي موجودين ويعني زي ما تقول المناطق اللي كنت عايشة فيها مختلفة عن دلوقتي. أنا دلوقتي في الرحاب، الأول كنت في مناطق تانية خالص. بس ويعني حاليا جيران حضرتك اللي في البيت اللي حضرتك عايشة فيه حاليا على اتصال بيهم برضو؟ لا أنا مش على اتصال بأي جيران بصراحة. ما هو ده دلوقتي حاليا الواحد ما بيبقاش على اتصال بالجيران، كل واحد في حاله، ده اللي معروف دلوقتي غير زمان. في المعادي معظم جيراني كانوا أجانب، شقق مؤجرة ليهم، ما عدا 2 أو 3 وبرضه سافروا، مش كلهم. بس في الميتنج بتاع المينتنانس يعني اللي بيحصل للعمارة، اللي هي اجتماع مجلس إدارة العمارة مثلا، لما بيحصل كده ممكن أشوفهم، وبتبقى برضو بسيطة لأن أنا نفسي مش مقيمة هناك خلاص، وحتى وأنا مقيمة هناك ما كنتش بعرفهم. أنا عشت في المعادي في منطقة جنب القمر الصناعي، كويس. كانت عمارة عيلة، فكان فيها كل خالاتي ويعني كل عيلة مامتي يعني فيها. كانت 5 أدوار، فكان كل دور فيه شقتين، فكان كل يعني حوالي 10 عائلات موجودة يعني في العمارة، كلهم خالاتي أو يعني من ناحية مامتي يعني. أنا اتولدت وعشت ناحية مصر الجديدة، وسافرت بعد كده شوية برا، يعني بعد كده رجعت البيت بتاعي تاني في مصر الجديدة. كنت عايش في مصر القديمة طبعا، من أسعد أيام حياتي طبعا في مصر القديمة. قعدت حوالي 16 سنة في مصر القديمة. والله احنا عشان زي ما بقول لك كانت عيلة، فكان عندنا الحتة دي شوية. كان ممكن ولاد خالتي مثلا يطلعوا يقعدوا معانا يلعبوا معانا، ممكن ننزل كلنا مع بعض نلعب في الشارع كورة، ممكن ننزل مع بعض نجيب حاجات من السوبر ماركت او ناكل عند بعض او كده. ده كان طبيعي شوية، بس عشان برضو كان عيلة شوية يعني، فالموضوع كان لا اوبن يعني جدا، وكلنا كنا في بيوت بعض على طول يعني. هو أنا يعني احنا كنا عايشين في فيلا، فكان شوية في سيبريشن، يعني ما كناش نعرف ناس كتير قوي حوالينا، يعني كان في جيران شوية نعرفهم بس ما بنتعاملش كتير قوي. كان جار وأصدقاء ليا، والناس كانت طيبة، وكان علاقتي بيهم كويسة جدا، وكان في حب وفي خير وفي حاجات جميلة جدا، أحسن طبعا من الوقت دلوقتي. وكنت أفضل أنا طبعا أكون مقيم زي ما أنا برضه، وأبقى صغير برضه زي ما أنا. كانت أجمل أيام الجار طبعا، وكنا بنخاف على بعض، بنعزم بعض، كان بيتي هو بيته، كان كل حاجة، كان في خير، كان في حب، كان في إخلاص، كان في احترام، كان في تقدير، كان في حاجات جميلة جدا. يعني المنطقة اللي احنا ساكنين فيها دلوقتي هي البيت بتاعنا احنا بس. فالجيران بتوعنا بشكل عام في المنطقة يعني أغلبهم معرفهمش أصلا. يعني بقالنا 8 سنين تقريبا في البيت الجديد ده. ففي الشارع في المعادي برضو، ففي الشارع بتاعنا في عمارات حوالينا كتير وشركات. ده ناحية شركة جابكو للبترول، جنب شركة جابكو للبترول على طول. بس ما اعرفش اي حد تقريبا، يعني اولموست ما نعرفش اي حد، وما عندناش اي تايز باي حد، يعني احنا لوحدنا وكل واحد لوحده. فزي ما بقول لك ما فيش صحاب مثلا من العمارات اللي جنبنا، ما فيش عزومات ناس بتجيلنا واحنا بنروح لهم.
او مفيش حتى حاجات كولكتيف مثلا بتتعمل كنيبرهود ان احنا مثلا نطور الشارع بتاعنا او نعمل اي حاجه، ما نعرفش بعض اصلا. فما يعني almost no ties يعني. انا حاليا في عماره، بس يعني انا اعرف جيراني بس يعني التعاملات ما بيننا مش كتير قوي، يعني في صباح الخير صباح النور كده يعني. بس لو حد احتاج من حد حاجه بيساعده الكلام ده، بس ما فيش بقى العلاقات اليوميه او حد يقعد عند حد طول اليوم او الكلام ده، لا مش موجود. حاليا علاقتي بجاري علاقة عادية خالص، مش زي الأول طبعا. مش زي الأول للأسف طبعا. الأول كانت علاقتي بجاري طبعا كانت علاقة قوية جدا، زي ما قلت لحضرتك طبعا كان في عزومات، كان في خير، كان في حب، كان في تعامل بجد بنية صافية، كان في كل حاجة كويسة. إلا دلوقتي طبعا للأسف التعامل مع جاري عادي خالص. زمان كانت أقوى من دلوقتي، عشان زي ما بنشوف في الأفلام وكده تلاقي الجيران على طول بيخشوا بيوت بعض عادي، اللي هو بيخبطوا ويخشوا، العمارة كلها عارفة بعض. بس دلوقتي في ناس كتير أوي اللي هو عايشة في نفس العمارة ما تعرفش أسامي بعض، ما تعرفش ولاد بعض، ما تعرفش أخبار بعض. بس زمان العلاقة بين الجيران كانت أقوى بكتير يعني. يعني جدك مثلا كان بيقول لك على قصص مثلا ما بينه وما بين جاره؟ يعني في العادي ان هو اللي هو عايش في عماره وكل الناس سنه، اللي اي حد سنه في العماره هو بيكون صاحبه، اللي هو ما بحسش ان في اوبشن ان هو ما يبقاش صاحبه، اللي هو ما دام كلهم نفس السن بيبقوا اصحاب، كلهم بياكلوا مع بعض مثلا في رمضان في العيد في كده يعني. سمعت عنها ان هي حلوه احسن من دلوقتي بكتير، عشان الناس عامه زمان كانوا يعني more friendly مع بعض وما كانوش بيقلقوا من بعض وكده، ودلوقتي بقى في قلق قوي في كل حاجه، في كله بقى بيخاف من كله، فمش بيعوز يقرب من الناس اللي حواليه يعني. فكرة ان جيراني كلهم قرايبي، فمش عارف اوصفها قوي، بس ممكن جيراني اللي في العمارات اللي جنبينا علاقتنا اللي هو سطحية شوية، عشان اللي هو ممكن يعني اكتر حاجة بنتقابل فيها هو مثلا المسجد، لو بنصلي مع بعض مثلا الجمعة او كده، او مثلا بالصدفة في الشارع او في السوبر ماركت او كده جنب البيت. غير كده لا، يعني لو مفيش علاقة يعني، لو هنعرف اسامي بعض بالعافية يعني مش بنعمل حاجة قوي، بس في شوية ناس صحابي بس مش صحابي قوي يعني، ساعات بننزل ونطلع لبعض وكده، بس يعني زمان كنا اقرب، دلوقتي بعدنا شوية، بس عادي يعني لسه بنتكلم بس في التليفون بس وكده يعني. تفتكري العلاقة دي ضعفت عشان انتي غيرتي مثلا بيوت، ولا ضعفت عشان بس انتي كبرتي في السن؟ لا يعني انا بتكلم على البيت اللي انا قاعدة فيه دلوقتي، هي ضعفت عشان كبرنا في السن يعني مش عشان كبرنا بس، يعني كانت الاول حاجة بتجمعنا ان احنا بننزل نلعب ومش عارفة ايه وكده، ودلوقتي مفيش حاجة بتجمعنا يعني. انا لسه عامل عمليه من كام اسبوع كده، كان عندي الزايده، واعرف ان في جاري دكتور يعني، فالمهم كنت تعبان قوي والدنيا وكنا بالليل، فرحت خبطت عليه وهو اللي قال لي ان دي الزايده ورحت عملتها يعني. بس الف سلامة. الله يسلمك. يعني لو ليها علاقة، بس مش حاسة يعني لو حاجة جنرال لا، مش حاسة اني افكر في جيراني. لو حاجة ليها علاقة بالبيت مثلا حالا او كده ممكن يعني نفسي، بس بحس اللي هو مش عارف يعني it's too late يعني، مش عارف، حاسس ان انا كبرت خلاص، ممكن اما انقل مكان تاني ابقى كده، بس حاليا مش عارف يعني، مش حاسس اللي هو علاقتنا كويسة كنعرف بعض وكده، بس اكتر من كده ما اظنش اعرف يعني، بس عندي الرغبة. يعني يا يوسف بيقولوا ان it's never too late، يعني انت رايك ايه؟ والله ممكن نحاول، بس يعني في الاجازة بقى. يعني لا عادي يعني، ما عادي، مش فارقالي، مش عارفة، مش فارقالي. As expected, the relationship in the past was way stronger. As years passed, the ties gradually decreased. As we saw in the video, one woman described the relationship as beautiful. She said that they would spend their time together, listen to the radio together, and watch TV together. She said that they would send food back and forth together. However, we noticed that the elder woman that grew up in Maadi had a weak relationship with her neighbors. What we can infer from this is that maybe in the higher class areas, the ties were strong as compared to the lower class areas. And as we move on to my generation, the relationship is almost non-existent. Interaction is very minimum, and it only happens in emergency cases. And that shows that they only depend on each other
during emergencies only because of the short distance. For example, if one has an issue in his house, say a fire or something, he would call his neighbor only because he's closer to him. An aid will be much faster than from a friend or a relative. Moreover, we noticed with the appearance of social media and the internet, neighbors have become very distant from each other, and that's essentially because nowadays every person has his own TV, he has his own phone, he has his own PlayStation. There's no source of entertainment that can be shared among neighbors. Lastly, the interviews have showed us that having a family building can also affect one's relationship with his neighbors. One of the people I interviewed said that because I was so close to my relative in my own building, my relationship with my neighbors from other buildings is very weak. In conclusion, this is just a general overview of the neighbor relationship in Egypt, because I only interviewed like seven or 6 people, but it sums up the current relationship compared to the one in the past. Going into this experiment, I knew it would be difficult to conduct my interviews. Now that I've finished, I have to say it was 10 times harder than I thought. I went to Waterway and Rehab to do my experiment. I was surprised with the people's reaction. When I asked them if they want to take part in the interview, some would say yes, but once I told them it was video recorded, they said no. Some were interested, but once they saw the questions, they backed out. Some just completely said no, and some just flat out ignored me. What I can take from this is that some people in Egypt are just not comfortable sharing their stories and opinions. I feel like they're scared to say something on tape and be held against them later on in the future. I can entail that there's a lack of freedom of speech in Egypt, and honestly, I do not blame them. I blame our country for not allowing us to say what we want to say. Sharing our views with the public has become very risky. Also, there's this fear of being approached. Once I go up to talk to someone, he or she instantly gets scared. Not only that, but once I introduce myself and say that I study in the AUC, they feel safe, and they start talking to me normally. It made me ask myself, does one have to be that rich and that high in the social class hierarchy for them to be non-threatening? Moreover, approaching women was really difficult. Whenever I went up to a girl my age, she would keep a distance and put herself in this flight or fight position. But again, I don't blame her either. With the ongoing movement on sexual assault and the rise in the harassment rate right now in Egypt, women expect harm from a man and feel the need to avoid them at all times. Lastly, I tried to interview a security guard in Waterway. He told me, how am I going to benefit from this? To quote him, he said, "انت هتنفعني ازاي؟ وانا هستفاد ايه من اللي انت بتعمله?" All these things were interesting to see firsthand. I did so many of those videos in Dubai, and I never encountered such issues. So to be able to see that by myself was very interesting. I did research about the neighborhood relationship. There was a study done by 3 researchers named Susan Farrell, Tim Aubrey, and Daniel Colombo. The study is titled Neighborhoods and Neighbors. It raises the question, do they contribute to personal well-beings? It consists of a randomly selected representative sample of 345 residents living in non-apartment dwellings in Winnipeg, Canada. The participants completed a mail survey that included curated measures of neighboring and sense of community and the general health questionnaire. Results found the following. The frequency of engaging in neighboring behavior was not directly predictive of residents' sense of personal well-being, but was predictive of increased sense of community. This means that interacting with neighbors does not necessarily influence one's personal well-being, but his overall sense of community and belonging. To conclude, I highly advise everyone to communicate and be friends with their neighbors. It is a great source of love and allows you to feel some sort of belonging among your community.